السلام عليكم، تحية مباركة طيبة، وأهلا بكم في راديو العالمين. أستاذنا فراس المنير، كنت قد شرحت لنا في الحلقة الأولى من لباس المرأة الحد الأدنى الواجب ستره أمام الناس في الطريق أو على شاطئ البحر أو نحو ذلك، لكن من هم الأشخاص المقربون الذين أباحت الآية الكريمة للمرأة أن تكشف من جسمها أمامهم أكثر مما هو مسموح لها أن تكشفه أمام الغرباء؟ أهلا بك أستاذ ساجد. كما تذكر فلقد أثبتنا في الحلقة الأولى أن عبارة ويحفظن فروجهن قد أكدت على أنه لا يصح أن يرى أحد الفرج لا في الطريق ولا في غيره، ولا يصح حتى ارتداء اللباس الضيق الذي يكشف تفاصيل الفرج أو أي معلومات عنه، بينما سورة أخرى استثنت الزوج حصريا من هذا المنع بما أنه يمارس مع المرأة الجنس المباح. بينما عبارة ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها فأثبتنا أنها تعني جواز ارتداء ملابس ضيقة نوعا ما عند منطقة الصدر والمؤخرة. أما اليوم فنتابع تلاوة الآية الكريمة لنجد أن هذه العبارة قد تكررت ذاتها، ولكن هذه المرة لتبين الأشخاص الذين يجوز للمرأة أن تظهر أمامهم عارية الصدر والمؤخرة من غير أي ثياب. وطبعا يبقى الفرج لا يجوز كشفه حتى أمام هؤلاء الأشخاص، وإنما يكشف للزوج حصريا. وأول شخص منهم هو البعل، والذي شرحنا معناه في الحلقة الأولى. وأما الثاني فهو الأب، وهو موضوعنا اليوم، حيث علينا أن نميز بين الأب والوالد في المصحف. فلو مارس الذكر والأنثى الجنس ونتج عن ذلك المولود، فيكون لهذا المولود والد ووالدة، ولو أنهما ربيا هذا المولود لأضيفت لكل منهما صفة ثانية هي الأب والأم، وهذا هو الأصل في الدنيا كلها. لكن قد يحدث أن يمارس شخص الجنس مع امرأة ثم يتخلى عن تربية هذا المولود، إما لظروف تضطره أو بسبب استهتار منه أو لأي سبب كان، فهذا الشخص يكون والده ولكنه ليس أبوه. وكذلك لو لم تربي الوالدة ولدها فهي والدته وليست أمه، وبالتالي فاللذان يتوليان تربية هذا المولود يكونان هما أباه وأمه. وما هو الدليل على ذلك؟ من خلال مقارنة الآيات التي تتكلم عن الأبوين مع التي تتكلم عن الوالدين. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين، حيث توسعنا في مسألة إبراهيم وأبيه من قبل، وأثبتنا أن أبا إبراهيم هو ليس والده، وذلك بدليل أن قوم أبي إبراهيم هم ليسوا ذاتهم قوم إبراهيم، وقد سردنا على ذلك الآيات الكثيرة. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم أحب إليكم من الله ورسوله. ومعلوم أن الإنسان يحب من رباه وأحسن إليه أكثر بكثير من حبه لوالده إن لم يكن رآه أو التقى به ولم يربه ولم يعتني به. لذلك ذكر الآباء مع المحبة ولم يذكر الوالدين. فأتت به قومها تحمله، قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون، ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. وهنا وبما أنهم يعيبون على مريم سوء أخلاقها الذي ظنوه لأول وهلة، وبما أنهم يقارنون بين أخلاقها وبين أخلاق هارون وبين أخلاق أبيها وأمها، وبما أن المقارنة أخلاقية تربوية عقائدية وليست مقارنة بيولوجية، أي وبما أن الكل يعرف أنه ليس شرطا أن الإنسان الصالح يلد إنسانا صالحا مثله بالضرورة لمجرد اشتراك الجينات، وإنما التربية هي التي ترفع من احتمالية الاشتراك في المستوى الأخلاقي. لذلك ذكروا أبا مريم وأمها ولم يذكروا والدها ووالدتها. بل سنثبت في حلقة قادمة أن حتى هارون هنا ليس المقصود به أخا لمريم بالمعنى البيولوجي. يا أيها الذين آمنوا ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل. والآية هنا تجعل من إبراهيم أبا لكل المؤمنين، أي حتى بغض النظر عن اعتقاد البعض أن إبراهيم هو والد لإسماعيل أم رباه فقط، فالمسألة هنا أكبر من ذلك بكثير.
لأن إبراهيم هو أب لكل مؤمن، أي كل من سيدخل في الشريعة المحمدية من مشارق الأرض ومغاربها إلى قيام الساعة، فكلهم سيكون أبوهم هو إبراهيم. وبالطبع من المستحيل أن يكون هو الأب البيولوجي لهم كلهم، لأننا أثبتنا عكس ذلك من قبل. وبالتالي فالآيات هنا تتكلم عن أبوة عقائدية، أي بما أن كل متبع للشريعة المحمدية إنما هو متبع ضمنيا للمنهج الذي أسس له إبراهيم، فهو بمثابة ابن لإبراهيم معنويا عقائديا تربويا. ولكن إبراهيم لم يربي كل المؤمنين بنفسه. صحيح، وهو لم يلدهم أيضا، ولكن وبما أن نتيجة التربية هي الاشتراك في العقيدة في الغالب، فإبراهيم وصل إلى النتيجة ذاتها ولكن بأسلوب آخر، حيث وضع منهجا تربويا فكريا تصبح أنت باتباعه ابنا له، أي سواء كانت العلاقة علاقة تربية أي على مستوى المقدمات، أم كانت عقائدية على مستوى النتائج، ففي كل الأحوال فالعلاقة معنوية وليست بيولوجية، ويناسبها كلمة أب وليس كلمة والد. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. هذه الآية لو قرأها شخص تخلى عنه أبوه منذ ولادته، ولو كان الأب هو الوالد ذاته في لغة القرآن، فلم يكن هذا الشخص ليجد لهذه الآية معنى، لأنه سيعلق هنا قائلا: أنا والدي قد فر مني منذ أول يوم قدمت فيه إلى الحياة، فما الفرق سيكون بالتالي يوم القيامة؟ لكنه سيجد الآية مقنعة ومؤثرة لو أوضحت له أن الآية تتكلم عن أبيه الذي رباه، وليس عن والده الذي ولده ثم تخلى عنه، وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا. لاحظ كيف يقترن الأب مع الكلام عن العقيدة والأخلاق والأمور المعنوية، فلقد ارتبط هنا بالصلاح. ولذلك كان الاحترام أن تنادي أباك بالأب وليس بالوالد، حتى وإن كان هو والدك، فما دام قد رباك فالأدب أن تناديه بالأب، لأن مناداتك له بالوالد فكأنك تنفي عنه صفة التربية وتبقي له فقط صفة الوالد البيولوجية، أي وكأنك تتهمه بأنه تخلى عنك بعد أن أنجبك ولم يرعاك. لذلك كان خطاب يوسف مع أبيه يعقوب خطاب أبوة، إذ قال يوسف لأبيه: يا أبت إني رأيت 11 كوكبا. كذلك كان خطاب جميع أبناء يوسف لأبيهم بالأب وليس بالوالد، لأن الأصل في المصحف هو الأب وليس الوالد، لأن الأصل أن يكون من ولدك هو الذي رباك، وكان الأدب بالتالي والاعتراف بالجميل أن تناديه بالأب. وماذا عن الأب عندما يأتي بصيغة المثنى، أي الأبوان؟ كلمة الأبوان تعني الأب والأم معا، وذلك كما كانت العرب تقول على سبيل المثال الأسودان، وتقصد بهما التمر والماء، مع أن التمر هو الأسود وليس الماء. وكذلك الأبوان تعني الأب والأم، مع أن الرجل هو الأب، وذلك لأنه وفي مجال التربية فالأب يفترض أن يكون له الدور الأكبر في تنمية شخصية الطفل، بينما يقال الوالدان مع أن الوالدة هي التي تلد، وذلك لأن المرأة لها الدور الأكبر في عملية قدوم هذا المولود إلى الحياة من خلال الولادة. فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه ورفع أبويه على العرش، فيوسف رفع أباه وأمه على العرش ولم يرفع أباه وجده. وكذلك في الآيات التالية: وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين. لاحظ ذكر الأبوين مع الإيمان الذي هو أمر معنوي وليس بيولوجي. يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة. ولاحظ هنا أيضا ذكر الأبوين مع التحذير من الخلل العقائدي المعنوي الشيطاني. وماذا لو ذكرت بصيغة الجمع، أي آباء؟ لو ذكرت جمعا فأيضا تقترن حصريا بالكلام عن العقيدة والأمور المعنوية. ما تعبدون من بعدي؟ قالوا نعبد إلهك وإله آبائك، فذكرت العبادة في سياق الآباء. واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء. أيضا اقترنت هنا الآباء
بملة التوحيد، وهي أمر معنوي بالطبع وليست أمرا بيولوجيا. لذلك كان من الطبيعي أيضا أن يقرن في المقابل كل الحديث عن عقيدة الشرك أيضا بالآباء. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا، أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. ففي هذه الآية وفي كل الآيات التي تحدثت عن آباء المشركين أو آباء المؤمنين إنما كانت تتحدث عن عقيدة وليس فيها أي شيء مادي، لأن المشركين عندما يتحدثون عن آبائهم فالواحد منهم لا يقصد بكلامه أنه اتبع حرفيا المنهج الذي وجد عليه والده، وأنه لم يكن يقبل هذا المنهج إن أتى من قبل عمه أو خاله أو أي شخص كبير في السن في مجتمعه، لأن هناك مؤمنون خرجوا عن عقيدة هذا المجتمع الشركية، لكن لم يكن بمقدور من يخرج عن هذه العقيدة أن يضمن أن لا يتأثر بنوه بالفكر العام للمجتمع وهو الفكر الشركي. لذلك كان يدعو إبراهيم: واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. ولذلك أيضا أراد يعقوب الاطمئنان على بنيه إذ قال لبنيه: ما تعبدون من بعدي. لذلك المشركون عندما يتحدثون عن آبائهم إنما يقصدون كل من سبقهم وكان مشاركا في ترسيخ هذه العقيدة الشركية الاجتماعية العامة، لأن الواحد منهم لم يعاصر كل من سبقه من أجداده البيولوجيين حتى يعلم إن كان واحد من أجداده مؤمنا موحدا أم مشركا، ولكنه يقصد الفكر العام الذي ساد المجتمع وأنه سائر على هذا الفكر العام مثلهم، بل أكثر من ذلك. وبما أن الأبوين تشمل الأب والأم كما رأينا، فهذا يعني أن كلام المشركين عن آبائهم يحتمل أيضا دخول النساء، أي كل من أسس لهذا الشرك من القدماء ذكرا كان أم أنثى، وأن الاكتفاء بذكر أسماء الرجال في الآية التالية إنما سببه هو أن المؤسسين كانوا كلهم رجالا: إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق. ولو كانت من بينهم امرأة ساهمت في التأسيس وليس في مجرد الاتباع لذكر اسمها من بين الآباء. وهل هناك فرق واضح بين هذه الآيات وبين الآيات التي تذكر الوالد بدلا من الأب؟ الفرق واضح جدا، وإليك بعض الآيات: والوالدات يرضعن أولادهن وعلى المولود له رزقهن، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده. لاحظ أن الوالدة ذكرت مع الإرضاع ومع الولادة، وأن الوالد ذكر بأنه هو المولود له بدلا من كلمة والد، لأنه لا يلد كالمرأة. فالكلام هنا كله كلام بيولوجي مادي صرف، لا علاقة له بالعقائد ولا بالمعنويات إطلاقا. الموضوع كله ولادة ورضاعة ونحو ذلك. فهل هناك أوضح من هكذا فرق بين هذه الآية وبين ما سبق من آيات تتكلم عن الأبوة؟ هل هذا يعني أن كلمة والد لم ترد في القرآن إطلاقا؟ بل وردت، ولكنها لا ترد في مواضع هي من اختصاص المرأة من مثل هذه الآية، لأن الرجل لا ينافس المرأة في الولادة، ولكنها وردت بالمعنى العام الذي يشمل المرأة والرجل على حد سواء، وذلك من مثل: واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا. فالمقصود هنا أن العلاقة البيولوجية لا تفيد بشيء يوم القيامة، وهذا ينطبق على الوالد والوالدة على حد سواء بينهم وبين أولادهم، أي أن الولادة في حد ذاتها لا قيمة لها يوم القيامة، بينما عندما تربي مولودك أو تربي مولود غيرك فهذا هو من العمل الصالح الذي يفيدك يوم القيامة بلا ريب. لذلك لم يقل يوم لا يجزي أب عن ابنه، لأنه يريد أن يطعن فقط في قيمة العلاقة البيولوجية، ولا يريد الطعن في قيمة العلاقة المعنوية التي كانت فيما يرضي الله، وهي التربية الصالحة. والصيغة الثالثة التي ذكر فيها الوالد هي على أنه أحد الوالدين،
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه. هذه الآية بالذات لا تتكلم عن الأصل التشريعي لبر الوالدين، بل عن الأصل الذي يسمونه الغرائزي أو الفطري، وذلك لأن الكلام هنا ليس عن المؤمنين بل عن الإنسان بشكل عام، مؤمنا كان أم كافرا. لذلك أتت التوصية من قبل الملأ الأعلى المختص بالأمور المادية التي تستوي أمام المؤمن والملحد كما شرحنا من قبل. ثم شرحت هنا هذه التوصية المادية الطبيعية بأنها عبارة عن واقع التعب الذي تعانيه الأم في فترة الحمل وما بعده، أي حتى الملحد عندما يفكر كم تعبت والدته أثناء الحمل والإرضاع وما بعد ذلك من تربية، تجده يشعر بأن الواجب عليه أن يرعاها في كبرها كوفاء للجميل. لذلك هذه التوصية هي مزروعة في الفطرة عند كل إنسان، ومن يخالفها فلا يخالف الشريعة وحسب، بل ويخالف حتى ما يسمونه بالفطرة أيضا. وبناء على ما شرحناه في حلقة معجزة نعمة، فهذا الإنسان ووالداه لو وصلهم الوحي ولو آمنوا به وتمكنوا من فهمه، فهذا الإنسان سيشكر ربه على نعمة القدرة هذه على فهم الوحي. ولكن ما سبب قوله والدي ولم يقل أبوي؟ لكي يشير إلى أن القدرة على فهم النصوص أو سمها الذكاء اللغوي، فالنسبة الأكبر منه إنما هي وراثية بيولوجية جينية، لذلك عزاها إلى الجينات وليس إلى التربية، وهذا ما يؤكده علم الطب اليوم. وهذا لا يعني إطلاقا أن الفهم هو وراثي 100%، بل هناك مجهود الإنسان ذاته، وهناك إلهام رب العبد للعبد، وتفاصيل أخرى كثيرة. فهذا الكلام لا يعني إطلاقا أن يبرر للمرء تكاسله عن تدبر القرآن بحجة أن والديه لهما توجه فكري معين، وهذا سيحتاج منا حلقة خاصة للتوسع في شرحه مستقبلا. واليوم أثبتنا كبداية أن كلمة آبائهن في هذه الآية إنما تعني أن المرأة يجوز لها أن تكشف زينتها أمام الرجل الذي رباها، بغض النظر إن كان والدها أو لم يكن والدها، فالمهم هو أن يكون قد رباها. أما في حال أن والدها لم يرها على سبيل المثال يوم ولادتها ثم رآها أول مرة وقد أصبح عمرها مثلا 30 عاما، فلا يجوز لها أن تكشف أمامه زينتها، أي لا الصدر ولا المؤخرة. وما السر في ذلك على الرغم من أنه أبوها البيولوجي؟ لأن القرآن يريد إفهامك أن الجانب المعنوي هو الذي يحمي من الوقوع في الرذيلة أكثر بكثير من الجانب الجيني، وذلك لأن القرب يورث الزهد، ولذلك قيل أزهد الناس بالعالم أهله وذووه، وقيل مزمار الحي لا يطرب، وكل ذلك لأن معظم الناس عندما يرون العالم في طفولته وفيه من ألوان الضعف ما فيه، فغالبا يقع أهله في فخ الزهد به، وهذه نتيجة غرائزية طبيعية، لأنهم لا يتصورون في اللاوعي عندهم بأن هذا الضعيف الذي ربوه بأيديهم أن يصبح يوما ما معلما لهم. وهذا الفخ الغرائزي لا ينجو منه إلا الحكماء والمؤمنون الحقيقيون الذين يفصلون بين هذا وذاك. وقس على المبدأ ذاته عندما يربي الرجل طفلة منذ أيام ولادتها الأولى، فهو يعتاد أن يراها غير مغرية ولا مثيرة جنسيا، بل وحتى نضجها الجنسي في مرحلة مراهقتها وما بعدها إنما تصله الأنثى ببطء وتدرج أمام عينيه، فخلال هذه السنوات الطويلة يكون قد قتلت في نفسه نسبة كبيرة جدا من أحاسيس الشهوة واحتمالية ذلك،
خاصة وأنه اعتاد على رؤية مظاهر ضعفها منذ زمن طويل، حيث مرت بمراحل تقضي حاجتها في ملابسها إلى أن تعلمت كيف تدخل بيت الخلاء، ثم مرت عليها فترات إلى أن تعلمت كيف تتجنب أن يشم أحد منها رائحة تعرق أو أي لون من ألوان النظافة، وهذا كله يجعل هذا المربي تسيطر عليه حالة الزهد بها كهدف جنسي، ويبقى بينهما الحب الأبوي الطاهر. وهذا لا يعني أن والدها الذي لم يربها سيشعر تجاهها بالشهوة بالضرورة، أو أن من رباها لن يشعر بأي شيء بالضرورة أيضا، بل هي مسألة نسبية، ونسبة الأمان في حالة الأب أكبر منها في حالة الوالد، هذا كل ما في الأمر. ومن جانب آخر، فلكي يفهمك القرآن أن حالتك المعنوية هي التي تصنع إنسانيتك وليست جيناتك. ولو كان الوالد هو ذاته الأب فتكون القضية قد حلت بالتالي دون تعقيد. ولكن في الوقت ذاته، وبما أن كلمة الأب استخدمها القرآن دائما للدلالة على رابط معنوي، ولكن تارة للتربية وتارة للانسجام العقائدي كما رأينا، فقد نبه المرأة بذلك على أنها إن لم تستأنس لأخلاق حتى أبيها أو رأته بعيدا عن أجواء الإيمان، فمن الحكمة أيضا أن لا تكشف أمامه زينتها، وهذا تابع لما يغلب عليه ظن المرأة، أي هي مسألة تقديرية شخصية وليست حسابات رقمية حتى تتمكن المرأة معها من ضمان النتائج. والذي قال لوالديه: أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن. ففي هذه الآية على سبيل المثال انفصلت رابطة الأبوة والأمومة عن هذا الولد بسبب الخلاف العقائدي الإيماني الكبير بينه وبينهما، فسميا عندئذ بالوالدين وليس بالأبوين، أي أن كفره بالله جعل نتيجة التربية صفرا وكأنها لم تكن، فانفصلت الرابطة المعنوية وبقي الرابط البيولوجي فقط. فعلا هذا القرآن دقته لا يمكن للبشر الوصول إليها إطلاقا. الشكر لفضيلتكم أستاذ فراس، وأشكركم أعزائي المستمعين، والحمد لله رب العالمين.